عندنا مكرونه بالبتنجان والفلفل. هنشوف مقاديرنا دلوقتي مع حضراتكم. انا بحب البتنجان قوي دوت الرومي، خصوصا مع الاكل، مع الاكل بتاعنا. نشيل ده من هنا اهو. ونقطع، ناخد علامه بس كده. هنعملها ورن ورن ورن، لا هي بارده ولا هي سخنه. هنعمل لها صوص ورن كده حلو. وما تقولوش ورن ازاي بقى ومش ورن ازاي عشان انا مش حافظ. اذكر الله. المكرونه بتاعتي بتبقى الادند. الادند ازاي يا عم محمد؟ ثلاث ارباع سوا زي ما انت قلت كده. وبعدين اسخنها بميه، مش عايز اخليها تبقى متكسره ومهريه، يبقى ليها شخصيه كده. البصله بتاعتي طيب كده. هنا فلفل الوان. الصوص ده هيبقى ورن يا جماعه. ورن يعني ايه؟ له ساقع ولا سخن. توم باودر. لا ما انا هبردها لكم. ادي كمون، ادي طماطم اهو. يا صلاة النبي يا صلاة النبي يا صلاة النبي. لسه البتنجان جاي. ادي حبة ملح، حبة فلفل. مين ده؟ ان شاء الله ياخد. قول يا رب. اهو سنة مية سخنة. اللهم صل على النبي، مش كتير. وبعد كده نسخن. اذكر الله وصلي على الحبيب. ده البتنجان بتاع اللي انا حمرته. بديله تعفير الدقيق وشويه ملح عشان يبقى ليه شخصيه. اهو اهو اطلع بره بقى كده. ادي المكرونه بتاعتي مسلوقه ثلاث ارباع سوا. وادي الميه السخنه. كده